سلام الدراري، مرحبا بكم في بوك جديدة. معكم سي بودي على هاكر نجم الدارجة. اليوم غادي نديرو هاد لا ماشين هادي اللي سميتها روتمي على تراي هاك مي، او الديفيكولتي ديالها ايزي يعني ديال البيجنرز. هنا الاي بي كما القاعدة، نمشيو نشوفو الاي بي شنو فيه. هنا هاد لاباج هادي اللي كتبان لينا، نشوفو السورس كود ياك مافيه شي هينت شي حاجة. فاش كيكونو ستايل اللي فيشي ديال سي اس اس ولا جافا سكريبت مكاينش بزاف، يعني مكاينش بزاف اللي فيشي. غالبا انا كنطلع اليوم ياك ما فيهم شي هينت ولا شي بلان. دونك جي اس فايل ما فيه والو، سي اس اس ما فيه والو، سورس كود ما فيه والو. دونك غادي نمشيو نلونسيو ان ماب ديالنا. سيدي ديجا درت ديريكتوري ان ماب داش اس سي كابيتال ديال ديفولت سكريبتين ديال ديفولت سكريبت، اس في ديال enumeration ديال الفيرجنز ديال السيرفيسز باش نعرفو كل سيرفيس و الفيرجن ديالو، او ان باش نديرو سيف الريزلت ديالنا في النورمال فورمات اللي انماب ونسميوها انماب. غادي ندير واحد انونس ديريكتوري برود فورسين حتى هي فاف. انا كنخدم ديما بفاف، دونك كاين اللي ما يخدم شي حاجه اخرى جو باستر دير سيرش. اوكي دونك الماب ديالنا رجعت لينا الريزلت ديالنا. عندنا بورت 22 فيها اس اس اش، وعندنا بورت 80 فيها اباتش. دونك ما كاين حتى شي حاجه اللي نقدروا نجربوها هنا. دونك نمشيو ديريكتوري بروت فورسين. عندنا واحد الفولدر ابلود، عندنا واحد سي اس اس، عندنا واحد جي اس. هذا ديال جافا سكريبت اللي فيه شي جافا سكريبت، اللي فيه شي سي اس اس، و ابلود غالبا اللي فيه شي اللي غادي نابلود اللي كيتابلوداو للسيرفر للسيت. عندنا الاندكس اوف ما فيه حتى شي حاجه، وعندنا واحد الفولدر اخر سميتو بانل. هذا سميتو بانل، نمشيو نطلعو عليه تا هو بانل. بانل عندنا واحد الفايل ابلود. هاد الفايل ابلود شنو خصنا نديرو باش نقدروا اننا نرفعوا شي فيشي اللي يكون فيه ريفيرشال ديالنا باش ندخلوا لا ماشين. دونك خصنا نشوفوا واش هاد الفايل ابلود يقدر يقبل لينا لي زيكستونسيون بي اش بي. دونك غالبا لي فايل ابلود ما كيقبلوش، عندهم لي كاين لي فلتر اللي ما كتخليكش انك ترفع بون بي اش بي مثلا، يعني ترفع ريفيرس شيل بون بي اش بي ما غاديش يخليك. مي نقدروا نبايباسيوها مثلا نديرو بوان بي اش تي ام ال، ولا نقدروا نديرو بار بي اش بي 5 مثلا، ونجربوا واش نقدروا نرفعوا هاد لي فيشي هادو ترفعوهم هنا. الا ترفعوا لينا بوان، الا رفع لينا بوان بي اش بي دونك راه غادي نرفعوا ريفيرشيل نورمال بوان بي اش بي. الا ما قبلش بوان بي اش بي دونك راه غادي نبايباسيوها نشوفوا بوان بي اش تي ام ال ولا بوان بي اش بي 5، حيت غالبا لي فونكسيوناليتي ديال الفايل ابلود كي يفيريفيو لي زيكستونسيون قبل ما ترفع. دونك حنا شنو غنديرو، غنحبسو ديريكتوري بروت فورسين، غنجيو هنا غندير واحد الفيشي بوان بي اش بي نسميوه مثلا ريف بوان بي اش بي، وغادي نكتبو فيه سامبل سكريبت ديال بي اش بي غير باش نرجعو واحد التكست. please subscribe to the hacker news بالدارجة، وغنسجلو هذا وغنمشيو نرفعوه نشوفو واش غادي يقبل لينا فيشي بوان بي اش بي روتمي ريف بوان بي اش بي. نشوفو واش غادي يقبلو. هنا كيقول لنا بلي راه لي فيشي بوان بي اش بي ما يمكنناش نرفعوهم. شنو غنديرو حنا، غادي نجربو بوان بي اش بي 5. غادي نجي هنا داك الريف غنبدلو ريف بوان بي اش بي 5 ونشوفو واش نقدرو نرفعو فيشي بوان بي اش بي 5 ويخدم لينا. الا درنا ابلود خدم، عطانا ساكسيس. الا جينا لهنا ومشينا لابلود فايلز
ابلود هنا غادي نلقاو الفيشي ديالنا .php5. الا خدمناه غادي يعطينا التكست اللي كنا درنا فيه. نجربو اكستونسيون اخرى، هاد PHP5 نقلبوها .html، نجربو واش غادي يقبل لينا حتى .html. غنرفعوه حتى هو قبلو. الا جينا هنا الابلودز غادي نلقاو الفيشي ديالنا .html. الا جينا هنا نشوفو واش خدام، دونك حنا غادي نرفعو ريفيرس شيل. اذا نكوبي ريفيرس شيل ديالي من هنا، غاجي هنا غادي ندير شيل .php، غنلونسي .cat listener ديالي. start نوصل للليستنر ديالي باش ناخد ريفيرس شيل، وغادي نجي نرفع الشيل. درت .php ندير شيل .php5 وهذا غنرفعوه ترفع، وغادي نجي نرفريش لاباج شيل .php5 وغادي نمشي نشوف واش عندي ريفيرس شيل. وي دونك جا عندي الريفيرس شيل ديالي. نبدل المود ندخل الريموت ونشوف شنو كاين هنايا. دونك حنا دابا عندنا ريفيرس شيل وغادي نحاولو ناخدو روت في هاد البوكس، نمشيو نشوفو لهم شنو فيها. فيها جوج ديال فولدرز كل واحد اليوزر ديالو، روت مي و تيست. نمشيو نشوفو التيست شنو فيها. فيها والو. ندخلو روت مي شنو فيها، ما فيها والو. نقلبو مثلا على فلاغ، غنقول ليه بالكوماند فايند في لاغاسين من الاول ديال لاغاسين الفولدرز، وغادي نعطيوه تايب لو تيب ديال الفيشي ايكون فايل، ونعطيوه في السمية النيم نقولو ليه اي فيشي .txt مثلا. نشوفو واش غادي يجيب لينا كاع لي فيشي .txt اللي كاينين. الا كان شي فلاغ هنايا مثلا يعطينا بزاف ديال لي فيشي .txt. مي غادي نحبسو حنا، غادي نقلبو على مثلا يوزر اللي كيكون .txt. نشوف واش غيلقى لينا هاد الفيشي هذا. ها هو كاين. الا درت غنحبس، الا درت wc-c فهاد الباط هذا عندنا 21 نكوبيوه، عندنا الفلاغ الاول. دونك دابا خصنا شنو خصنا ناخدو روت، حيت حنا داب داتا، حنا يوزر داب داتا وخصنا ناخدو روت. غنقلبو على CYD فايلز. CYD فايل شنو هما دي بروغرام ولا دي فيشي اللي عندهم لي بيرميسيون طومبورير اللي يقدر اي يوزر اكزيكوتيهم واخا ماشي هو مول الفيشي. مثلا نقلبو على CYD فايلز ديف، انا خص تكون 4000. يعني غيقلب لينا على لي فيشي اللي عندهم سيت واي دي بيت 4000 سيت. دونك غادي نقلبو هكا ونشوفو شنو غيرجع ليا. الحاجة اللي غتثير الانتباه ديالنا هنا هو انه كاين واحد الفيشي بيتون.
واحد البيناري بيتون بلوتو. هاد البيناري بليتون ديال بيتون غنحبس وغادي نشوف هاد البيناري بيتون ديال هاد في سي واي دي كيكون عندنا في بلاصة ديال الاس، بلاصة الاكس ديال لي بيرميسيون ديال ليكزيكسيون كيكون الاس اللي كتعني سيت واي دي، كتكتب هكا سيت واي دي بمعنى شو واي دي. حنا شنو غادي نديرو؟ غنمشيو لجي تي في اوبنز ونشوفو واش كاين شي بيناري ديال بيتون اللي نقدرو نخدمو به باش ناخدو ريف شيل، باش ناخدو روت بلوتو. هنا سي واي دي نقدرو نخدمو هذا بهاد الطريقة هادي. نجيو هنا نديرو يوزر بين بيتون فين كاين عندنا داك البيناري، نقدرو نديرو هكا وحنا روت. هنا عندنا روت، يعني نقدرو نديرو ندخلو للروت ونشوفو واش كاين الفلاك ديال الروت كاين تما. كاين الفلاك ديال الروت هو هذا. سينون نقدرو حتى هذا يقدر يخدم، حيت غادي نامبورتيو الموديول ديال الاوبيراتينغ سيستيم ونعطيو سيت واي دي زيرو ديال الروت ونعيطو على الاس اش. نقدرو نديرو حتى تقدر ديرو بتلونسي بايثون نورمال، وغادي نامبورتيو ندير امبورت اوبيراتينغ سيستيم موديول، وداك الاوبيراتينغ سيستيم موديول غادي نديرو غنعطيو سيت واي دي زيرو ديال الروت، وغادي تجي هنا غادي دير اوس بوان اوس بوان سيستيم مثلا، وغادي نقولو ليه اكزيكوتي لينا اس اش بين اس اش باش نشوفو شنو حنا روت. طلع لنا روت، وبهاد الطريقة قدرنا اننا ناخدو الروت في البوكس. دونك كانت هي هذه البوكس ديال اليوم ايزي ديال البيجنرز، ونتهلاو مرة اخرى ان شاء الله.